وصلة كلب، وبراسه حكمة هواي لأن ندري الكلب ما خان راعي. لخبرني الو رامي، انت وين؟ عن حديقتنا تجي؟ والله ضاجع قاعد وحدي. يلا يلا تعال. في ماله. هلا. مرحبا، شلونك؟ مين صدق؟ شلونك؟ شو قصتك؟ شلونك؟ استريح. اي والله. وين ما وين؟ والله موجود بهالدنيا. شو ماكو؟ والله ما هاي. شلون الورد هاي؟ من قدامك. حديقة حلوة مرت فيها. إيه، ايش عبالك؟ سوالفي. شكو ماكو؟ والله اقول لك روح بيت اسج. وين؟ ليه بيت اسج؟ يلا وراسي مو تأخر. يا علي، ايش اكو ماكو؟ والله كل شيء ماكو. والله كلام شو هي وين ما كان ضاجع. والله شفت انا راعي بيت كرار. استوك. الو، ها علاوي، شلونك؟ اقول لك وين انت؟ تعال، انا واقف ببابنا. ان شاء الله يا لا ماكو شيء. يلا تمام. امين. السلام عليكم، شلونك؟ شلون صحتك؟ خير الحمد لله، شلونك؟ شاطرين؟ ليش شو ضايق؟ والله علاوي واحد قاعد يوم كرار. إيه. عفوا، وانا راح البيت حط موبايلي وطق الصورة المحادثة مال جاي. ها. والله ما جدتني لسه احنا نوم. معودت شو صديق انت؟ هذا صاحبك، طلعتنا سوا واصدقاء احنا. واحد دائما مع الساعة شو اسوي؟ بس الصدق انت ما السلام عليكم. لا، لا. شلونك؟ صحتك؟ خير. شكرا. شو اخبارك؟ شلونك؟ خير الحمد لله. خير. انت مين هم حاسبه صديق؟ الو امين، وصلت الساحة بسرعة، تعال. ما كرار كم؟ الو. مو مفاجأة. خيانتك هيك اخذها، وهاي كلمة وخلها تركية بدانك يا البعث والخلف اللي يقدر بالملح مثل بعرضه يكون، وانت اللي بعتنا بخاطر بني ما قلت لك نعم، بس مو جبن لو خوف لان شايل وفو متروس حنية. ما قلت لك نعم، بس مو جبن لو خوف لان شايل وفو متروس حنية. علي ياكل بيت اعتبره اخويا يصير. اي علي ياكل بيتي اعتبره اخويا يصير، وقلبي ينكسر لو ما يجي علي. قبل لو ما تجي تنشدني يوم عليك، تقول لي صويحبك شو قاطع الجيه. اذا زعلان منك روح طيح علي وقل له انت عطية وهاي مقضية. اذا زعلان منك روح طيح علي وقل له انت عطيتي وهاي مقضية. وحاير شنو وصفك يا الخنت بالزاد، وانت اللي كنت تحلف بالعزوبيه مالتنا وتقول الملع عندكم زين يعثر بالذي ما عرف تالي. ما وصفك كلب براسي حكمة هاي لان ندري الكلب ما خان راعيه. والسانة ارد اتركك وارد اقول لك ليش، لان عندنا الملح متروس تربيه.